ممكن تساعدني شوي بس تجيب لي شنط من البناية؟ بخلي الملابس هون شوي عشان الشمس، okay؟ بخليهم هون وهي. ما في مشكلة. بس هون الشنط ثواني. قدرك حقك علينا، وينه صبرك يا الغالي علينا؟ وسع صدرك حقك علينا، وينه صبرك يا الغالي علينا؟ عامل معروف اسمعنا وشوف، ترانا الليلة وياك ضيوف بدال البسمة. شنو يا زول؟ هي هي هي. بسرعة بسرعة بسرعة، مشك مشك. ما شيء. ها؟ تاير، اغير تاير. تاير بتعملوه؟ ها؟ هو قال لي غير تاير. ما لكم التاير، انت ما لكم مالك. ما تقول لي زول. الزول قال، الزول قال غير تاير. مالك مالك تاير انت؟ السيارة مالك؟ لا. ها؟ انا ايش بقول؟ ايش قصتك فيها انت؟ ها؟ الزول بتعمل انت؟ ها؟ بس زول يا اخي. هذول يفك التاير مالي يا اخي. يا اخي انا قلت لك فك التاير. ما يفك التاير، هي مالك مالك يفك التاير حقك، السيارة حقك مالك، شو تبغي فيها انت؟ ما هي انت السبب. لا يا عثمان. أنت السبب كده. لا لك يا عثمان، لا امسك تتركني. الزول ده يا اخي. انا قلت لك يا اوقف العربية ما هنا، هناك. هناك. قلت لي وقف هنا. انت خلص، انت وصلني. انا قلت له اطلع، انا قلت له فك التاير، ما لكم مالي. يفك التاير، السيارة مو مالك انت. مالك ومال انت. العربية دي. انت مالك السيارة مالك، السيارة مو مالك. يا جماعة الخير. الحين انا وقفت الزبونه هذه قالت تبغى تصير المطار. انا ودي جبت اشيل ما اغراض بطلع مالك. معك، خلص ما بطلع معك. شو ما حق العداد ما بتطلعي يا معي. جماعة الخير. شو؟ لحظة، انتوا الحين خوال تفاهموا، خلوني انا بروح. اترك الزول ده. هذا موضوع غير ثاني. انا بقول لك شنو؟ لا لا لا، موضوع. يا اخي انا قلت ليه فك التاير يا اخي، ما لكم مال الزول ده. يا اخي فكوا مال السيارة مو مالك انت، مالك ومال انت السيارة. العربية يا اخي كنا احنا شركة واحدة، ما كده؟ لا شركة واحدة، السيارة مو مالك، هذه سيارة مو مالك. انت من ايه؟ انت من وين؟ ما عارف من وين. ما عارف من وين؟ ما عارف. انا كمان ما عارف من وين. خلاص ما عارف، ما عارف، خلاص شوف شوف شغلتك. يا اخي هدي لي نفسك. يا اخي فك التاير، ليش فك التاير؟ يا اخي والله الزبونه قالت لي اطلع فوق جيب الاغراض مالها هذه. انا قلت ليه؟ والله انا قلت ليه فك لا تقول التاير. انت بصفتك شنو تقول له انت؟ عشان اركب معه. مدير. شو مدير. تركب معه انت؟ الفين العداد مالك مدير، وبعدين تركب مدير. معه. بده يخرب عليك. انا اركبك العربية وانا اوديك المطار. ما زين ولا ليش حاجة. تضربوني انا؟ انا قلت لك فك التاير، ليش ما فكيت التاير كده؟ هسي زول انا عمل شو الزول ده؟ يا زول مالك وماله ده؟ ده فكه. ده افكه وديه هناك. فكه. لحظة، شوفوا في سيارة تفكني انا. هدي. افكه، احنا بالسودان نقول لك فكه. فكوا يعني شو براغي شي. اتركه. انا اللي قلت ليه فك التاير. انت مالك ومال السيارة مالك؟ في التاير حكيت انا لك عشان اركب معاه. تركب معاه وين تركب معاه؟ العربية دي بتاعتي. بتاعتك بوين بتاعتك؟ هسه الحين انا وقفتك قلت انا اجيب اغراض مال الحرمة هذه. تقول لي قال السيارة مالك؟ عثمان كيف تتركه يترك okay السيارة okay حقنا؟ اسمع اسمع، الحين انت قلت العربية دي بتاعتك مش كده؟ هاي بتاعتي. وانا اقول لك العربية دي بتاعتي وانت ما الكلام ده. تعال بجاي، تعال بجاي، اقول لك يا اخي تعال، تعال بجاي، تعال بجاي، تعال بجاي، تعال بجاي كده، بص كده، نمرة العربية دي بتاعتك؟ طيب. انت صفيت هني، ما صفيت هني، انت هناك. كيف ما صفيت هنا؟ لا. كيف ما صفيت تعال هنا؟ شوف سيارتك، شوف سيارتك ها. الحين لحظة لحظة. النمرة دي بتاعتك؟ لا تعال، لا لا يا حبيبي. انت نسيت. ما عليك يا حبيبي. لا ايه ما عليك. لا، اسامحك. انا الحين ابغي بدل، لا بدل بهدله بقى. انا ما عارف، لكن انا قاعد السيارة. اسمع، انت خانقت الزول ده وخانقتني وخانقت الزول بتاعتي. مسكين. اي كان بيطلقني، كان بيطلقني. ما يطلقك، انا مالي ومالك، انت مجنون ولا شو؟ مالي ومالك انا؟ ما عندك اخت؟ لا فيك التاير. ما عندك أخت؟ شو فيك التاير؟ انا وقفت هنا انا. طلق ما طلق ده ما موضوع، انت موهوم انت ولا شو؟ يا زول يا برا لحظة علي، لا انت برا لحظة، برا حركات معاكم، نط الحركات بتعمل بدي وانت يا وليه اعمل حسابك. ما اتكلم معاك زي كده، بديك طقه في راسك. خارج مع انت وتجي ناس مستهبلين. يا اخي خارج وقت. مستهبلين انتوا. مين ده؟ يلا روحوا كده ولا كده. درهم. ما انت ما عندك اخت؟ ما عندك اخت؟ ما عندي والله، انا اديك امشي، يلا انت كده ولا كده، امشي كده. بيضحك. لا. يلا يلا. ادي الزول ده حق التاير ده. روح برا تاير برا هنا. 250 اعطيني. قوم برا 250. خلاص أنا ما بركب. انت مجنون انت ولا شو؟ أديو. انت مغفل. أديو. انت اسكت ساكت، اسكت ساكت انت. لحظة لحظة، 250. شوف ما تعمل لي 250، تعمل لي شيطان في راسك. ما تعمل لي 250. ما تقولش انا اديك. انا 250. انا اديك، انا اديك 250. شنو؟ ده 250. قدام منه اديه له والله بطريقتك معه. تعال بجد، احنا كنا اسمع بنصور طبعا معك. مغفل. اي والله ما مغفل ذاته، انا داير نصور معك الكاميرا الخفية يا اخي والله العلي طلع. يا اخي مالك يا مالك يا زول. شو شعورك لما شفت سيارتك انسرقت؟ لا شعور كان ثاني يعني، بس دي ما امانه. تعال بعدين. اقول لك شنو؟ يعني الحين بتوصلني الحين ولا لا لا؟ ولا وصل جاي تجا. ما بتوصلني؟ ما بوصل جاي. خلاص بركب معه. اركب يلا معه، مع السلامة. بطلقها يا زول. لا دي ما امانه بتاعت ناس كمان. انا كنت دي ما بطلق. مسؤولية. تعال زول. انا كنت انت بطلق. ما يتطلق يتطلق.